بما ان انت عجبتكم التمرينه اللي وريناها لكم المره اللي فاتت، فقررنا النهارده نوريكم تمرينه جديده مختلفه شويه. هي تمرينه تلت ساعه متواصل، بحاول اعمل فيها اكبر عدد عدات ممكن من 3 حركات مختلفين. التمرينه النهارده عباره عن 3 حركات، هي الدمبل سناتش، ابس، وسكواتس. بكده هنكون شغلنا دراعاتنا وكتافنا، ونكون شغلنا الابس، ونكون شغلنا رجلينا، فده توتال بودي ورك اوت. اول حركه معانا النهارده هي دمبل سناتش، ودي حركه ويت ليفتنج. اهم حاجه زي ما بنقول في اي حركه ويت ليفتنج، لازم يكون الكور بتاعي او بطني مشدوده، ويكون ظهري مفرود وانا بشيل الويت دايما. اوطي امسك الدمبل ما بين رجليا، ظهري مفرود، وارفع الدمبل بالشكل ده. تاني الايد التانيه. من الحركه دي المفروض اعمل توتال 10 عدات، 5 بالدراع اليمين و5 بالدراع الشمال. تاني تمرين هنقوله لكم دلوقتي هو السيت ابس، والمفروض اعمل منه 15 عده. واخر حركه معانا النهارده هي اير سكوات، كنا عملناها في تمرينه قبل كده وهنوريها لكم تاني النهارده. اهم حاجه في سكوات ان انا اخلي بالي ان رجلي تبقى اوسع من وسطي شويه، وان انا وانا نازل تكون ركبتي وصوابعي باصين في نفس الاتجاه بالشكل ده. كل اللي محتاجه عشان اعمل التمرينه دي هو تايمر ودمبل. هشغل التايمر على تلت ساعه كاونت داون، ومعايا الدمبل بتاعي، وابتدي احاول اعمل as many rounds as possible. فالمجموعه الواحده هي عباره عن 10 دمبل سناتش، 15 بطن، 20 سكوات. نحاول نعمل اكبر عدد من المجاميع خلال التلت ساعه بتاعه الورك اوت. اي حد شايف ان التمرينه دي سهله، احب اقول له جربها بنفسك الاول وبعد كده احكم. يا ريت تجربوا التمرينه وتقولوا لنا في الكومنتس انتوا عملتوا كام راوند في خلال التلت ساعه. السلام عليكم.